السلام عليكم، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غبرت عليكم. الناس كيسولوا فيا في الواتساب، كيسولوا فيا في les commentaires: فين غبرتي يا وئام؟ تقريبا اليوم 3 ايام ما كنبانش، ما درت حتى شي فيديو. كنحط غير واحد شورت في النهار هكا زعما باش ما نغبرش في مره. الحمد لله، زعما ما مالي حتى حاجه، زعما المانع خير، ما كاين والو. غير هو خصكم زعما تعرفوا عليا واحد الحاجه، بما انكم نتوما العائلة ديالي، الاحباب ديالي، الاصدقاء ديالي، كلشي فيكم. انا من شحال هادي، من صغري، واش ما عرفت زعما واش هذا مرض ولا ما نعرف، ملي كتوقع هكا شي حاجه، كتجيني شي صدمة ولا هذا، ما كنتاثرش ديك الساعة نيت في الحين، حتى كيدوز واحد يومين. كنبقى نجري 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 حتى كدوز واحد اليومين ولا 3 ايام، عاد كيجيني ديك ما بعد الصدمه. Donc ملي كنت وقعوا داك هذا ديال هذا القانون وبلا القطيطات وخصهم التلقيح وخصهم les carnets وبزاف ديال الحوايج، صافي وجاني داكشي عادي. صافي طلبت المساعده، نضت كنجري كندي القطوط. مع الاسف جاو هاد les jours fériés، ما خدمش شي الطبيب، donc اضطريت انني نجلس اليوم 3 ايام ما ندي حتى شي قط للتلقيح. من موراها عاد جاتني ديك ما وراء الصدمه، يعني ديك الساعة ما وقع ليا والو، ما حسيت بوالو. صافي غير كندي القطوط وكنقول لا راه ما غيديوليش قطوطي. كتعرفوا نتوما مدى الارتباط ديالي بالقطوط دياولي، مدى الارتباط، الحب ديالهم، ما نقد نتخلى على حتى واحد فيهم، حتى واحد كيف ما بغى يكون. يعني لو يجيو دابا يخيروني ويقولوا لي عافاك نديو لك واحد القط، نديوه ما عمرك ما تشوفيه، مقابل واحد المبلغ مالي ضخم، اقسم بالله العلي العظيم ما نبغي، والله العلي العظيم ما نبغي، ما نقدرش. يعني بالنسبة ليا هما ماشي جزء من حياتي، هما حياتي، هما عليهم خدامه، عليهم كنجري، هما اللي كنتعافر عليهم في هذه الحياه، هما اللي مقاسمين معايا الحياه، هما اللي كنشوفهم صباح وعشية وفي الليل، نعس حداهم، نلعب معاهم. يعني في الاول صافي غير نضت وبقيت ندير التلقيح وداك الشيء. صافي ما منين جاني داك ما وراء الصدمه، بحال اللي بقيت كنحس بالخوف، وحق الله العظيم فم معدتي، ما عرفتش واش غادي شنو هو. شي كيقول لي بومزوي، شي كيقول لي ما نعرف. المهم وليت كيجيني واحد الخوف وكيجيني الارق وكنبقى نحلم les cauchemars. قلت يا زهيرو، زهيرو اجي. جبت واحد ال sachet وكت هذا. المهم كما قلت لكم جاني بحال الحماق. اللهم لك الحمد، اليوم صبحت مزيان. حاولت البارح انني نصور فيديو، اول البارح بدون جدوى، كنجلس وكن نصور وكنوصل حتى لانني صافي هذا وما كنعرفش راسي شنو كنقول بصفة نهائيه. كما قلت لكم، انا من صغري كيوقع ليا هكا، ما عرفتش علاش. حتى ملي كيكون المشكل ديك الساعة ولا ديك الخلعة ديك الساعه، كنبقى واقفه، ما كيوقع لي والو، ولكن من بعد عاد كتجيني ديك ما وراء الصدمه، كتجيني الخلعه، كيجيني الارق، كنبقى نعراق. المهم هادشي علاش غبرت. زعما ما كاينش شي حاجة اللي هي زعما مهمه. بقى غير غدا ان شاء الله، اللهم لك الحمد، وغنعاود ندي جوج قطيطات ان شاء الله باذن الله. الا طول لينا ربي العمر غادي ندي جوج قطيطات نهار الاثنين والثلاثاء عاوتاني، ويدير الله الخير. الحمد لله، الا ديت جوج، ثلاثة، جوج، يعني غيبقاو ليا غير جوج هما اللي غندير لهم التلقيح. ديك الساعة عاوتاني من موراها كل carnet دايره له عندي في واحد الكتيب فوقاش ديت القط، باش يمشي يدير عاوتاني ال rappel الشهر المقبل ان شاء الله. الله يرزقنا والله يحيينا. وبغيت نطمنكم على قطيطاتي اللي داروا ال vaccin، راهم لاباس عليهم. بغيت نطمنكم زعما على قطيطاتي كاملين، كتسولوا فيهم، كتسولوا فيا، الله يعطيكم الخير والتيسير. حتى انا زعما راه كنبغيكم بزاف بزاف بزاف، وداك السؤال ديالكم راه زعما كيفرحني لواحد الدرجة. ديال ملي كنلقى audio فين غبرتي يا وئام، وراه تسنيناك الصاحبة تحطي واحد la vidéo، ما عييت نقلب عليك لقيتك ما حطيتي والو. انا بالنسبة لي هادشي كبير، انا ما كيهمني لا محتوى، ما كيهمني لا فلوس الادسنس، اصلا ما عندي بو فلوس الادسنس، راكم عارفين اللي كاين. كتهموني نتوما بالدرجة الاولى بواحد الدرجة كبيرة، عاد يجي من موراها بزاف ديال الحوايج. وصافي هاد la vidéo بغيت نطمنكم عليا. ان شاء الله واحد شوية الى كتاب غادي نخرج، خديت les croquettes، عاوتاني خديت الماء، غادي نخرج باش غادي ندير واحد الاطعام. خديت les emballages وخديت الميكات باش ما نوسخوش الطريق العام وداكشي، باش ما يجينا حتى شي مشكل، نديرو داكشي مضبوط. هذا ما كان. ان شاء الله غادي نمشي نطلع على داك القطيط اللي عويناتو مرض، وغادي نصور لكم وغادي نرد عليكم ان شاء الله. المهم هاد la vidéo درتو لكم ماشي على المحتوى ديال القطوط، درتو للناس اللي كيبغيو وئام وكيسولوا على وئام وكيطمئنوا على وئام. بغيت نطمنكم انا بخير، انا لاباس عليا، اللهم لك الحمد. هاد 3 ايام، هاد الفترة هادشي اللي داز عليا هو اللي زعما اللي قلت لكم جاتني بحال ما وراء الصدمة ديال انا قطوطي غير ما غاديش يبقاو معايا. ولكن داكشي خص كان عليا النهار الاول نتصدم به، ولكن ما عرفتش اش كيوقع لي ديما هكا، حتى من مور ما كيوقع الحدث عاد من مورها بيومين ولا 3 ايام عاد كنمرض. المهم اللهم لك الحمد، ان شاء الله اللي جاي يكون كله طاقة إيجابية وانتم معايا وأنا معاكم، وإن شاء الله قطيطاتي وقطيطاتكم يكونوا بخير وعلى خير. وما بغيتش نزيد نطول عليكم لان غادي نعاود نحط فيديو واحد اخر ان شاء الله ديال اطعام القطط، وان شاء الله حتى الفيديو مقبل ان شاء الله. ما تبخلوش عليا ب les likes، الا وصلتوا حتى لهنا عافاكم ديروا لي ديك j'aime، لانها الا درتوها كينتشر لي الفيديو. كما كتشوفوا نتوما les vidéos طوال ما كيطلعوليش بصفة نهائيه، كاين اللي كيجيب 200 vues، كاين اللي كيجيب 300 vues، ما كيطلعوش كاع. يعني ديك j'aime اللي كديروا لي راه كتفرق بزاف على فيديو واحد اخر ما فيهش les j'aime بزاف. و التعاليق ديالكم كذلك كنتظرهم بفارغ الصبر. كنحط la vidéo حق الله وربي شاهد عليا، ما كنمشي لا شحال جاب ولا شحال غيجيب ولا شحال ديال، كنمشي غير les commentaires هما الاولى، كنمشي لديك البلاصة ديال les commentaires، كنتظر les commentaires ديالكم. وهذا ما كان، وان شاء الله كما قلت لكم بلاتي غادي نحط واحد la vidéo واحد اخر. كنبغيكم بزاف، شكرا حيتاش كتسولوا فيا، شكرا حيتاش كنهمكم، شكرا حيتاش كتدعموني. الدعم النفسي ديالكم والدعم المعنوي وحتى المادي كنفتخر به وكنفتخر بكم، ان هذا الحب ديال هاد القطط جمعني مع ناس رائعه، الناس في المستوى، ناس كتخاف الله، ناس قلبهم طيب طيب طيب. هذا زعما هذا هو الحاجة الايجابية اللي استفدت من هذا زعما هذا المحتوى هذا ديال القطوط، ان ما كاينش شي واحد كيبغي قط او كيبغي هاد المخلوقات كيكون انسان خايب او انسان شرير. وصافي بلا ما نطول عليكم، ان شاء الله حتى الفيديو مقبل ان شاء الله. بسلامه عليكم، bye bye.